جامع سعال يعد جامع سعال بولاية نزوى صرحا تاريخيا ومعهدا دينيا وعلميا وثقافيا. استقى منه العديد من العلماء والفقهاء الأجلاء وطالبي العلم، وخاصة في علوم العقيدة وأصول الفقه والحديث واللغة من نحو وصرف وبلاغة، حيث تخرج منه العديد من أولئك الأفاضل. بني هذا الجامع في السنة 8 من القرن الأول الهجري في عهد الإمام السلط بن مالك الخروصي، وكان البعض يصلي فيه صلاة الجمعة بدلا من جامع نزوى سابقا، جامع القلعة حاليا. وتبلغ المساحة الإجمالية للجامع 400 متر مربع، ويرتفع عن الأرض 8 أقدام، وبه بئر تستخدم للشرب والوضوء. وجدد بناؤه عدة مرات، آخرها في عهد السلطان قابوس بن سعيد طيب الله ثراه. ويقع هذا الجامع في الجهة الشرقية من سمن نزوى بمنطقة سعال، ويتوسط الجامع الحارة المسماة باسمه حارة الجامع، كما أنه بني بالجص والأحجار التي نقلت إليه من جبل يقع بنفس المنطقة، جبل الحوراء، ليتسع وقتها لأكثر من 600 مصلي. وكان أهالي المنطقة يتناولون وجبة الإفطار في هذا الجامع، نظرا لحاجتهم وقلة المال وتفرغهم للعبادة، حيث كانت تعتمد نفقة تلك الوجبات من الأموال الخاصة بالجامع المسمى الموقوف. ويعد جامع سعال ثاني مسجد في ولاية نزوى، الذي فرض نفسه بأن تقام فيه العديد من الندوات والمناسبات الدينية وحلقات الذكر والتدريس وتحفيظ القرآن الكريم.